السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامحوني على التأخير. عبال ما يجتمعوا الشباب نقرأ القرآن ونطرح كثير من المسائل أو قليل من المسائل في هذا الجانب القرآني. نتلو شيئا من القرآن ثم نبدأ بإذن الله سبحانه وتعالى نجاوب على أسئلتكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. سبحانه. أكثر ما يودي بك إليه القرآن عندما تدخل إليه تذهب إليه تأتيه بهمك، تأتيه بذنبك، تأتيه بشيء تريده من الله سبحانه وتعالى. ليس فقط هو روح تتغذى بها وتنهض بها وكأنك كنت ميتا فأحياك القرآن، لا، بل هو يعدل لك الفكرة. أنت تكون حبيس هدفك، همك هذا، ما ترى إلا هذا الهم، لا تتكلم إلا بهذا الهم. يأتي القرآن ويقودك إلى المنزل العليا، إلى الرحمن الذي علم القرآن الذي خلق الإنسان. الله يقول لك في القرآن هنا رب المشرقين والمغربين، رب المشرقين ورب المغربين. يا رجل، همك ولا المشرقين والمغربين وتدبير أمورهما وقضاء شؤونهما؟ كل من فيهن من قطرة ماء من نملة الله سبحانه وتعالى يدبر أمرها. ثم تأتي أنت وتتخيل أنه همك هذا الصغير اللي أنت تخليه قد الدنيا، يعني
إن الله سبحانه وتعالى مقادر عليه. شفت إيش يسوي القرآن؟ مو بس قضية رفع معنويات، لا الفكرة نفسها. يا رجل تخرج من التلاوة هذا وانت والله العظيم ما همك شيء، حتى همك لا تستصغره، بل تستحي من الله، تستحي من الله سبحانه وتعالى إنه كيف أنا فكرت أن الله مو قادر. لذلك ستجد أن الله سبحانه وتعالى في القرآن في خواتيم الآيات أليس ذلك بقادر، بلى أليس ذلك بقادر على أن يحيي يا رجل يحيي الموتى. يقول الله يتحدى يقول يحيي، أليس ذلك بقادر، أنت تقول غصبا عنك تقول بلى. فكيف بهمك يا مهموم، يا مهموم، والله ما لك غير الله من أحد، والله ما لك غير الله من أحد، فإن حسبك الله، فإن حسبك الله في كل لك الله، لا تجزعن فإن الصانع الله، الله يحدث بعد العسر ميسرتان، الله يحدث بعد العسر ميسرتان، لا تجزعن فإن الصانع الله. خليك مع الله ولا تبالي. ووالله إن الله يدبر لك أمورا دام كأنك مع أمره وتنتهي عن نهيه. الله ما يترك عباده أبدا، وخصوصا أولياءه الذين مضوا إليه لا يريدون إلا وجهه، نسوا همومهم يريدون وجه الله سبحانه وتعالى. أرأيت الابتلاء الذي تعيشه؟ ربما كنت قبله غافلا، لا تدري كيف يدبر الله لك الأمور، لا تعرف معنى الابتلاء، أنت غافل حتى عن ذكر الله، عن الصلاة، ثم يبتليك الله محبة منه إليك حتى تعود، لأنه كان يناديك يا عبدي يا عبدي ليس لك أحد غيري، يا عبدي، يتودد لك بالنعم. الناس مرضى وأنت معافى، الناس في ديون وأنت في خير، لديك يدان، لديك بصر، يا عبدي طاوعني يا عبدي، وأنت لا تكترث في الدنيا. ثم يبتليك ليس من أجل الابتلاء أو أنه ناقم عليك، لا، يريدك أن تعود إليه. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى، ابتلاءات، أمراض، ديون، فجأة كده تجي، دون العذاب الأكبر النار، لعلهم يرجعون. الله يبغى نرجع. والله يريد أن يتوب عليكم، والله يريد أن يتوب عليكم. الله هذا يريد منا سبحانه وتعالى، هذه إرادة الله سبحانه وتعالى. ليس فقط دنيا زائلة، حسنا خذ ما تريده من الدنيا ثم سينتهي، إما أن تنتهي أنت بالموت وإما ينتهي هذا الذي أخذته فلا يدوم حال. لكن الله لقصر فهمنا لهذه الدنيا وحقيقتها، الله يبتلينا من أجل يرفعنا منزلة في الجنة لا تصل بها أعمالنا. والله لو نتعبد الله عند الحجر الأسود سنين لا نصل بثمرة هذا الابتلاء بهذا العمل الصالح إلا بهذا الابتلاء. إنه اللطيف الخبير سبحانه وتعالى. لذلك يا مبتلى يا مهموم، اعلم أنك في رفعة من الدرجات، لا تحزن، الله معك، الله معك، لا مهما اشتدت الله معك. يونس بن متى في بطن الحوت كان من المسبحين، تعرفه الملائكة بتسبيحه، حتى الله يقول فلولا أن كان من المسبحين. في بطن الحوت ظلمات ثلاث، بالله عليكم ظلمات ثلاث. أنت في كم ظلمة الآن؟ همك هذا كم ظلمة؟ ظلمة واحدة تحس أن الدنيا مقفلة عليك؟ مقفلة؟ لا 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 لا، ترى الظلمات ليس ثمة أحد. الآن تستطيع أن تذهب لصديقك تشتكي له، صحيح تستطيع، تفضفض، تطلع البحر، تتمشى، تروح أي مكان، تغير جو، تستطيع، ما زلت في منافذ السعة. لكن يونس بن متى لا شيء، لا شيء. ظلمات ثلاث، ظلمة الليل، ظلمة البحر، ظلمة بطن الحوت، لكنه يعلم أن الله قريب. في هذه الظلمات نادى لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
تسبيحاته معروفة عند الملائكة التي تدون التسبيح. فقالت الملائكة: يا رب، صوت معروف من مكان غير معروف. قال الله: ألا تعرفون من هذا؟ هذا عبدي يونس بن متى، وعزتي وجلالي لأنجينه. فاستجبنا له وكشفنا به ما كان وأنجيناه من الغم. ليست هي قصة للتسلية، يقول الله سبحانه وتعالى عشان أي واحد مهموم هنا يقول: وكذلك ننجي المؤمنين. أي أحد يتشبث بنا فلا نضيعه. قل لا إله إلا أنت سبحانك. ولكن كما قالها يونس بن متى وقتها، ترى انقطعت عنه الأسباب، كل الأسباب. هذا يسموه دعاء الغريق. ليس معنى أنه يونس بن متى دعاء الغريق، لا، في الصفة، بمعنى أن الإنسان الغريق اللي يرى الموت بأم عينه، حتى يقول العلماء: إذا أردت أن تعرف قدرة الله فاركب البحر، لما تيجي الأمواج ما في أحد. فيقولون هنا دعاء الغريق يعني أبلغ صفة في التذلل والخضوع والاستسلام ترك الحول والقوة الإنسانية إلى الحول والقوة الربانية. لا يدخلها وشوف، والله الذي لا إله إلا هو، والله الذي لا إله إلا هو، يتغير كل شيء. لكن الصفة التي تعيشها أنت. في واحد يقول: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ادعوا ربكم وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يستجيب من قلب غافل له. أحيانا أروح الحرم أشوف مشهدين، مشهد واحد ولا واحدة كذا: يا رب اغفر لي، تجاوز عني، ارحمني. وتشوف واحد هناك: إلهي أتيتك، يا رب سامحني، واهتز، يا رب اغفر لي، يا رب تجاوز عني، أنا الغدار، أنا الذي عصيتك، أكرمتني بالوفود إلى بيتك، رباه غوثاه ارحمني، تجاوز عني، سامحني. أي فين أيهم أقرب مودة إلى الله سبحانه؟ أكيد هذا الذي يحترق قلبه على المعصية وقلبه حاضر. أما ذاك الذي متلفت، أين القضية؟ قضية حالك أثناء الدعاء. والله الذي لا إله إلا الله قاصد الله لا يخيب، والله الذي لا إله إلا الله قاصد الله لا يخيب. دمعاتك عندما ينحبس لسانك من الدعاء بسبب الهموم والتكالب، هذا اعلم أن الله سبحانه وتعالى محط نظره القلب، فيعلم كل شيء يؤذيك وكل شيء أنت تبغاه. فعندما تتساقط الدعاء لا تحزن، ترى يعلمها الله. بمجرد أنك تشعر أن الله يعلمها أنت حتنهمر عمرك، تنهمر دموعك زيادة. ليش؟ لا تشعر بالمعين، الحمد لله الله سامعني. فلا تحزن إن الله معنا سبحانه وتعالى. نكمل الآيات ونختم بإذن الله سبحانه وتعالى بعدها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شوفوا وقفنا على قضية رب المشرقين ورب المغربين. شوفوا قديش أعطتنا مفاهيم إن الله معنا وإن الله قدير على كل شيء سبحانه وتعالى. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ارتحل، شوف العظمة. سنفرغ لكم أيها الثقلان، سنفرغ لحسابكم يا أيها الجن والإنس. سيأتي اليوم، تخيل أنت بس المشهد، همك هنا الآن سترتحل إلى دار آخر الله سبحانه وتعالى أعدها للمهمومين، للمخذولين، للظالمين، للمظلومين، لكل أحد، وكل بعمله، وأن سعيه سوف يرى. ينقلك من مشهد الحياة الدنيوية الضيقة إلى سعة الأفق. شوف، سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. شوف العظمة.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم، شوفوا العظمة، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، يلا ورونا، لا تنفذون إلا بسلطان، إلا بعلم مني. يا الله سبحانك، أي عظمة هذه! حتى العابد عندما يعبد لا يعبد أحد إلا بإذنه سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله، يطاع بأمره سبحانه وتعالى، ولا تسقط ورقة إلا يعلمها سبحانه وتعالى. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. شوف الآن الرحلة. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. رسالة لكل ملحد، لكل مشرك، لكل من كذب بالبعث. الله يقول يوم القيامة هذه جهنم، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. أقسم بالله العظيم مهما تعاظم همك عندما ينتقل هذا الفكر إلى المشهد الآخر وترى هذه العظمة، الله يقول هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. انظروا إليها، 600,000 زمام، عليها 70,000 زمام، على كل زمام 70,000 ملك يجرونها. تراها الأمم فتجثو، عليها ملائكة غلاظ شداد. الإنسان يحاسب نفسه في هذه اللحظات، يا ليتني قدمت لحياتي. فالإنسان تصغر عنده همومه. هذا ما يفعله القرآن، هذا ما يحدثه القرآن. يعدك ليس فقط لمسألة أنه سيأتيك خير الله والهم هذا سينجلي، لا، يقول لك سينجلي الهم ويقول لك انتبه ترى في دار آخرة. وهذا الهدف المهم جدا في حياتك. الله يفرج عنك همك ويبتليك أحيانا عشان تنتبه لهذه الدار. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. شوفوا الآن البشارات. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فلان اشتهى فعل، فلان اشتهى يستطيع أن يفعل، يخاف مقام ربه لا، لن أفعل. يبكي ربما على قرب المعصية منه ويستطيع أن يفعلها، لا، لن أفعل، أخاف مقام ربي. الله هنا يكلمه يقول له ولمن خاف مقام ربه جنتان. يا هنيئا، يا حظ من خاف مقام ربه ولامسه هذا الخطاب. يا هنيئا لذلك الذي تعب، يا هنيئا لمن ذلك الذي صبر، يا هنيئا لمن ذلك مزقته شهوته ويريد أن يفعلها لكن يمتنع من أجل الله. قسما بالذي رفع السماء والأرض، هذا يكرم يوم القيامة.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، خصوصا في هذا الزمان الذي المعصية فيه أسهل من شرب الماء، وكل من خالف عرف في هذا الزمان، وكل من عصى الله برز وتميز، لكن خصوصا في هذه الأزمنة. ولمن خاف مقام ربه جنتان. بالله عليكم كل واحد مننا ما يستطيع أن يفعل الآن المعصية، أي معصية من يمنعه، لكن القرآن يقول لك شوف الدار الآخرة. يا أخي ماذا يحدث القرآن في النفس؟ يحدث شيء من الاستقرار. لا يهمني، يا ليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب، إذا صح منك الود فالكل هين فكل الذي فوق التراب تراب. ولمن خاف مقام ربه جنتان. حتى الذي فعل ما فعل، حتى الذي دخل ولمس الفاحشة ودخل في معتركاتها وسقط في الأوحال تلك، رجع. يا من عدا ثم اعتدى ثم اقترف ثم انتهى استحى ثم اعترف، أبشر بقول الله في آياته: إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، وترجع ورقة بيضاء جديدة تستطيع أن تنجز فيها هذه الآية: ولمن خاف مقام ربه جنتان. والله تستطيع، دام لك أنفاسنا الآن والله تستطيع، ما يصدق عن الله أحد. من يحب بينك وبين الله؟ من يحب بينك وبين الله؟ اقرأ القرآن ستجد الله يقول لك: وإني لغفار شديد المغفرة، والمغفرة تتكرر. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ورقة بيضة، والله ما يحاسبك الله على القديم، والله بل يبدله إلى حسنات. يا أخي الله يحبك يوم ما تعلنها كذا تقول أنا بتغير. ورقة بيضاء، ورقة بيضاء لا يعني أنك أنت ما حتكون في نقاط سوداء فيه، لكن أنت تكون كالسابق، حيكون عندك أنت جهاد وعندك معركة، وتعرف أن القضية ما هي قضية أسوي أي حاجة وقت ما اشتهي أفعل، لا، في مقام الله سبحانه وتعالى لابد أن أحترمه وأتأدب معاه. هذه اللحظات التي تصارع فيها الآثام والله ما ينساها لك الله. وإن سقطت يرى الله صنيعك الأول، إنك أنت ذهبت، إنك أنت حاولت، إنك أنت ثم ضعفت، تسجل عليك. والله عندما يرى تلك الصناعة اللي قبل المعصية والله يغفر الله لك إن أعلنت بعد المعصية توبة لله سبحانه وتعالى. ترى الله رحيم سبحانه وتعالى. إي والله. ومن قرأ القرآن متأملا يجد أن الله قدم جانب الرحمة على جانب العذاب. نبئ عبادي أني أنا الغفور. أخبرهم، حدث العصاة، أخبر العالم، أخبر نفسك، حدث نفسك، حدث حتى كل أحد يقول لن يغفر الله لي، أخبرهم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فسبحان من سبقت رحمته غضبه سبحانه وتعالى. كمل الآيات. شوفوا اللي قاعد يتعب في الدنيا، اللي مثلا فعل المعصية ثم عاد ويبغى ورقة بيضة كذا وجاء يا ربي سامحني وبدأ يتأدب مع الله سبحانه وتعالى، إيش يصير له؟ شوف يوم القيامة. بالله شوف ما أجمل القرآن. لذلك لا تحزن لما تشوف الناس كلهم يسوي المعصية، لا تحزن يا أخي، أنت لك يوم. الملائكة تقول لك هذا يومكم الذي كنتم توعدون. اليوم يومكم، اليوم يومكم، يوم القيامة. يا رب اجعلنا من الذين يريدون ذلك اليوم. هيشوفوا ايش يصير للإنسان اللي بيتأدب مع الله سبحانه وتعالى من اليوم ويعلنها إنه اليوم سأخاف مقام ربي وسأعود نفسي على تأدبي مع هذا المقام. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان من يحسن في الدنيا كيف يظن أن الله لن يحسن إليه هل جزاء الإحسان إلا الإحسان من يتعب في الدنيا هل بربك أن الله يخيبه يوم القيامة لا والله لا والله لا والله ما ظننا بربنا إلا أنه سيحسن بل سيعطي وسيكرم لأنه الكريم والكريم إذا أعطى وجاز أدهش. أعرف أحد المشايخ من جبال الحرم الشيخ علي الحذيفي حفظه الله 40 سنة في الحرم يصلي نسميه احنا بين كشباب كذا جبل الحرم يعني يصلي دائما في الصف الأول ويؤم بالناس 40 سنة عندما يقرأ هذه السورة أتذكره في رمضان سنتين هل جزاء الإحسان إلا الإحسان يبكي الشيخ أنا أتصور كذا لو كنت أسمع أنا أتأثر ليش؟ لأنه وفق الله للعبادة 40 سنة هو في الصف الأول في الحرم نحسبه الله حسيبه هل بعد هذا التعب والسنين الله يضيعه لا والله هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان شوف التشويق شوف كيف الله سبحانه وتعالى هو باني هذه الجنة شوف أكرم الله سبحانه وتعالى هذا الذي خاف مقامه يقول له عينان تجريان نضاختان فيهن قاصرات الطرف هل جزاء الإحسان فيهما عينان تجريان فيهما من كل يستطيع الله أن يقول هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان منتهى وأنت أصلا تتعبد الله لكن الله عز عليه هذا الإنسان اللي يتعب في الدنيا من أجل المعصية أن يبتعد عنها تلك اللحظات التي تقسو فيها على نفسك بعد المعصية ثم أردت أن يكون لك عمل تحترم فيه الله وتتأدب فيه مع الله وتحافظ فيه على كرم وإكرام مقام الله سبحانه وتعالى إلا أن الله يفصل لك ويشرح لك هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا الله شوف الشرح
يا الله بالله تأملوا فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي، كأن الله يقول اصبر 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 ستجد ما يسرك، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. اصبر، كبح جماح شهوتك في الدنيا ليطلقها الله لك في الآخرة، مثل ما قال ابن عباس. ليس كل حال يدوم، حتى تلك يعني اللحظات التي تصبر فيها على المعصية لن تدوم، ستأتي لحظات أجمل بل وأجمل منها يوم القيامة. وما زال الله يعرف بجنته سبحانه وتعالى. فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فيهن خيرات حسان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. سبحانه. بالله عليكم اللي جاي البث كذا مهموم بعد هذه الآيات وهذا الشرح الذي يشرح الله سبحانه وتعالى ويفسر لنا فيه أحداث الجنة ويحصل في الجنة، إيش تبغى أنت؟ إيش تبغى؟ إيش النهاية؟ الجنة. اصبر وما صبرك إلا بالله يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وجزاهم بما صبروا أبشر بالخير لا تزعلنا فإن الصانع الله. شكرا لكم، الله يسعدكم يفرج همومنا وهمومكم يا رب العالمين. لنا بث ثاني اليوم، تأخرت كثير بسبب أو بآخر والأوضاع ما هي مترتبة زي ما أنتم شايفين، لكن أسأل الله سبحانه وتعالى أن يشرح صدورنا بالقرآن، وما في بعد كلام الله كلام. دمتم بخير، السلام عليكم. البث حتلاقوه إن شاء الله محفوظ. وأنا أبغى منكم طلب إنه نتعاون دائما في الصدقة للفقراء والمساكين. في البايو في الصفحة الرئيسية في رابط من كل مكان في العالم تستطيع أن تصدق على الفقراء والمساكين واليتامى ومن وصى بهم النبي عليه الصلاة والسلام. خلونا كذا نجتمع على الخير. أسأل الله سبحانه وتعالى يجمعنا على القرآن وعلى الصدقة وعلى الخير يا رب العالمين، ولا يجعل معنا ولا فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم يا من أنزل هذا القرآن وجعل هذا القرآن شفاء وهدى ورحمة ونور، اللهم اشفهم، داوهم، أعطهم سؤلهم. اللهم جعلت هذا القرآن هدى، اللهم اهدهم يا رب العالمين. اللهم لين قلوبهم وحنن قلوبهم يا رب العالمين إليك، وردهم إليك ردا جميلا. اللهم ردنا جميعا إليك ردا جميلا. اللهم لا تجعل أحدا يحضر معنا الآن شقيا ولا محروما. اللهم من أتاك تائبا فاغفر له، تجاوز عنه. اللهم إنك تعلم أننا نحبك ونحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم فردنا إليك ردا جميلا. المحب لا يعذب حبيبه، فحرم وجوهنا على النار يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.